Accessoires، نسيت اسمها، Princesse ولا عفسه هكذا. المهم جاية في Alger Centre قدام ايام. الله يبارك فيا، merci ma chérie، ربي يحفظك. Voilà، OK chérie، صوري لي même هذاك le fond de teint على la boîte. OK، شوفوا، غير نخرج من ال live نروح لل compte تاعي. Alors دخلوا لل compte تاعي، ديروا، bon، استناو شوية نصورهم et tout، حق ما نصورهم et tout ونديرهم في post واحد. Donc voilà، parce que راني عارفه لو كان نحطهم في ال groupe ما يخرجوا لكمش، tout simplement parce que moi فان poster في ال groupe مانيش عارفه est-ce que les publications تاعي، ما فهمتش على ما يطلعوش، يعني اذا تجيني genre يشوفوها وحده ولا زوج. Voilà، donc دوكا درت l'anti-cernes، نجوزو لل la poudre. خلاص، la poudre. Donc la poudre اليوم، la poudre تاعي راهي عيانه، هذا البارح كانت من درتها. Donc اليوم ندير la poudre هادية تاع Farmasi. Bon، حتى خلاص لي، mais نكملها. Voilà. ديري في انستغرام؟ Oui، عندي انستغرام ma chérie، جاسنت بيوتي، كيما هو مكتوب الاسم تاع ال live. Voilà، après نروحو لتحت عينينا. جمجولي نرجع please. D'accord، هاني درت لك j'aime. على راح ال j'aime؟ ماشي عارفه، عندي problème كي ندير j'aime ولا زعما كش عرفت هكذايا يروح ليه. هاني درتها. Voilà، donc la poudre نبدلها même تاع العينين. تسناو، ما هي la deuxième؟ هاي la banana powder. ها ندير اليوم، نديرو la banana powder هادية تاع ADS، شحال هايلة البنات. اليوم contrairement على البارح نديرو ال baking. ديرو ال baking، تحقوا هكا éponge هكا صغيره. Voilà، زومي شويه. D'accord، صبري. Voilà، هاني زوميت لكم. T'es maquilleuse؟ Non، je suis pas maquilleuse، mais ça fait longtemps وانا نماكيي، mais غير يخلص ال confinement ان شاء الله تاع الماكياج. Mais من زهري كي جات حتبدا بدات الكورونا. Faut bien روحي في ريحي في الوسط. اني زوميت في وجهي دوكا. عندي جاية لك سكوره، حقتي ديري هذا ما يسمى تنقص. D'accord، قلت لكم جيت حنبدا، eh ben ما كتبتش. مور ال confinement ان شاء الله. Voilà، باش تماركيو ال contouring تاعكم تقدروا ديروا هكا une poudre، ماشي بيضة، genre ديروا une poudre translucide ولا ديروها هنايا، زيدو تماركيو ال contouring كتر. Voilà, tout simplement. Voilà. Après, ce que je fais, c'est que البارح je pense pas درتها. Mais اليوم si je vais faire le contouring en poudre. Donc, Je prends هاد la poudre تاع Flormar. هادو هايلين, c'est les fonds de teint تاعهم, mais انا j'ai pris une teinte foncée باش ندير بها ال contouring. ناو ال pinceau. ال pinceau اللي خدمت به البارح الرعد وحالها حاله. هنا راهي الشتا عندنا, انا في الشتا ماناش في الصيف. Voilà. Voilà, après pour le blush, نستعملو هذايا تاع NYX, هذا شحال نحبو, Mordu, la teinte HDB09 Mordu هايل. Voilà, وين هنا ولا نحوس عليها من هيك. تحبوا نهضر لكم شوية على les pinceaux؟ قولوا لي. Voilà. Après, je reprends un autre pinceau هكذايا et voilà ce que je fais. Je reprends la palette الأولى اللي استعملتها. Alors, qu'est-ce qu'on prend؟ اصلا يطلعوا لي mes commentaires ولا انا ماهيش نقرا؟ Bon, voilà. Oui, alors je prends هاد la couleur. Alors نبداو بلي نبدا لكم شويه. Alors, les pinceaux Zoeva ملاح ولا non؟ Oui, ها خدم غير بهم Zoeva و BH Cosmetics. ها انا BH Cosmetics, هذا BH Cosmetics. Les yeux, je préfère BH Cosmetics. Pour le teint, ça dépend. BH Cosmetics ولا Zoeva ولا Farmasi ثاني ملاح. نكملوا الماكياج ونهضر لكم على les pinceaux. Donc, pour le dessous de l'œil, tout simplement تديو un pinceau هكذايا, يجي un pinceau plat. Pour Banana واش اللي مليحه؟ Poudre Banana واش مليحه؟ Alors, la poudre Banana pour le contour تاع العينين, parce que تعطيه اشراق. Voilà, تعطيه اشراق ال contour تاع العينين نتاعنا. Voilà, مليحة ديري بها ال baking. Je te déconseille تبودري بها كاع وجهك, non, ديريها juste pour le baking. Et je vous conseille عفسه عينيكم toujours لازم تريليو تحت الفوقه, parce que شغل كي شوفوا هكا وشوفوا هنا. Bon, مازال ما كملتش هذه العين, mais genre باش تكون une harmonie, العين complète maquillée. Donc قلت لكم نبدا ونطلع نروليه مع المكياج اللي منا هكا هكا. بصح حسنا خلاص المسلسلات كامل بالخف, ما فهمتش علاش خلاص كاع المسلسلات قبل الوقت. Après, je prends un pinceau هكذايا. سلام سلام, coucou. Donc je prends un pinceau هكذايا et je viens prendre هاد le mauve اللي استعملته مقبلات comme couleur de transition et نستومبي هاد la couleur. نحيش هاد ال live من ال groupe. OK, دوك نخليه لكم البنات. تاع البارح مانيش عارفه خليته من بعد قصتو نحيتو, مش عارفه علاش نحيتو مقبلات. وحده كومونتات لي، دخلت باش نكومونتي لها، شافه وجدت حتى ستو introuvable. معليش، ما كتبش يقعد. Voilà. Bon, voilà كيفاش يجيو العينين. Donc une fois كملناهم هكذايا، alors تقدروا ديروا ايلاينر، تقدروا ما ديروش. انا personnellement مش حندير eyeliner. Pour le ricil نبدلو شويه، نديرو هدايا le Flash Lash X Fiber تاع L'Oréal. Donc هدايا c'est toujours تاع L'Oréal. كان عندي، بقات لي غير هادي، la base تاعو ما تنشفش البنات. Donc كي يكونوا عندكم هادوما، donc c'est le même que هذا les faux cils Superstar، donc c'est le même، برك toujours عندك le ricil ينشف قبل la base. Donc انا la base كسرتها وقرديتها. Voilà، هاي la base نديرها، malgré que هذا عنده la base تاعو، mais bon. Les produits هذوما L'Oréal et tout، je vous conseille تشريوهم من les grandes surfaces، ما تشريوهمش من عند les cosmétiques، parce que كاين بزاف les cosmétiques الله يهديهم يجيبوا ال fake. Deuxième astuce، هذا كي ديروا la base لازم direct خدمي به تحت العينين. دوك نوريه لكم ma chérie. Alors direct لازم ديروا ال ricil parce que ينشف، واذا نشف تولي يخدم لكم les paquets. عباكم درت ال ricil، مازال ما درتش حوايجبي، نسيت روحي، تحمست. لا، دوك نزوم لكم تشوفوا ال résultat bien sûr. شوفوا، انا نزوم لكم، حبيت زوم التليفون. شوفوا شوفوا. Voilà، وكندير العين deuxième و كنا. I love your Skechers and you like my Gucci shoes. Only if you show me your boobs. I like your Skechers. Alors قلت لكم البنات غير نخرج من ال live اني نصوركم كلش ونديرهم في ال profil تاعي. Donc دخلوا ال profil تاعي تصيبوا كلش، نصوركم كلش ونحطهم لكم. وقيلا ديري live واحد اخر باه نشوفو parce que والفتك يا عمري. ميرسي مايوما، merci ma chérie. Bien sûr نولي ندير les lives، اني ندير les lives هادو الايامات parce que اني نوض بكري ونكمل كلش بكري، تما عندي الوقت. Only if you show me I will. بعت لك privé، tu réponds pas ma chérie، ماناش amies، donc les messages تاعك ما يخرجوليش. Voilà, tout simplement، parce que ما تجينيش في مخي، ما ندخلش tout le temps les invitations par message، désolée. Voilà، كملت les هادو. دوكا on passe les sourcils. نستعمل هادي la pommade تاع Farmasi et je prends هاد le pinceau biseauté هكذايا et. عينيك يهبلوا، ميرسي، ربي يحفظك ma chérie. Alors ما صدقش. OK، من ناحية اني من ناحية les invitations، والله ماني عارفه. كي نخرج نشوف ن vérifier البنات. Voilà. Oui، كي من ناحية دوك نخرج ن vérifier البنات. D'accord، دوك ن vérifier البنات، صبر. Voilà، صبري. Voilà، donc هكذا. Après je prends le fixateur تاع les sourcils. Voilà. Donc هاهم. Après دوكا واش بقالنا ال highlighter. Highlighter باركت لكم l'autre palette، اليوم ندير لكم هديه تاع ما حبيتش نروحو تاع NYX هديه. Et je prends un pinceau d'highlighter. واش ندير highlighter؟ ندير هذا. Voilà. J'adore le highlighter. Voilà. Et voilà, كملنا هكذا. Après pour finir المكياج نجوزو لل rouge à lèvres. Vu que رانا دايرين les yeux chargés، donc les lèvres حيكونوا عفسه nude. عفسه nude. Merci. Alors كيفايا ماشي كاع nude. I love your Skechers and you like my Gucci shoes. نديرو هدايا. على قلم شفاه يكون لونه وردي هادئ. الصبري الصبري ماشي في هذا، في هادي rose clair. فكرتيني باش ندير نطراسي les lèvres. كاين هذا تاع Essence جاي nude، هايلين هادو les crayons تاع Essence. Déjà دوك نستعملو هو، نديرو هو la base. Sinon كاين هادو ما هذا bon marron بصح فيه ال rose تاعو، مش راني حطيتو. هايلين جايين تاع Huda Beauty، يديروا 10,000 normalement، les copies bien sûr. Voilà ما هو هنايا je sais pas انا نحط كش ما sac راني نسيتو فيه sûrement. ولا عندكم هادوما، بصح هذا la marque مانيش عارفتها، جاي هكذا. هاي خلينا ال rouge à lèvres، هاو ال rouge à lèvres. نرجعوهم نضربهم وانتي فاني اختي رجع نضربك. قولي لي اختي وين جيت fond de teint راكي دايرة؟ اني دايرة ال Note ma chérie. Voilà donc une fois درناه نعمر بهدايا toujours تاع Essence mat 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 هادوك la gamme. Voilà donc راني كملت المكياج. J'espère que عجبكم البنات، نقولكم تهلاو في روحكم. Donc اللي جاو جدد دوك شوية نصور لكم كاع les produits اللي استعملتهم، نحطهم لكم في الفيسبوك تاعي، واذا عندكم انستغرام نكتب لكم هنا في les commentaires، ونحاول enregistrer ال live dans tous les cas. فرنسا Note تاع الترك مليحة ولا تاع فرنسا؟ ما كاش Note تاع فرنسا، Note تاع الترك parce que c'est une marque turque. Donc ما كاش منها هذيك les شوفي les cosmétiques. الله يهديهم على كل حال، mais يصيبوا واحد les prétextes، واحد الصوالح ما عندهم حتى معنى. كيما يقول لك كابا، زعما Essence كابا، ما كاش منها Essence كابا parce que Essence c'est une marque turque. Voilà كيما شغل c'est des stands تاعهم. Donc هما يجيبوا ال produit normal ويزيدوا له في le prix juste باش كيقولوا بلي كابا. Voilà c'est واحد الكذبة يستعملوها باش يطلعوا، باش يزيدوا في le prix. ما كاش منها كابا et tout. Donc راني حطيت لكم ال compte تاعي، ادخلوا. Sinon دخلوا الفيسبوك تاعي اذا ما عندكمش انستغرام. Je comprends كاين بزاف البنات اللي ما عندهمش، merci ma chérie، كاين بزاف البنات اللي ما عندهمش انستغرام. Du coup دخلوا ال compte فيسبوك تاعي، نحط لكم les واش استعملت اليوم comme maquillage. هيا تهلا في روحكم. سنة نزيدو عفسه، نزيد crayon العينية parce que راني عيانه، نزيد un crayon. Alors oui كاينه عفسه كنت نقولها لكم، les crayons à sourcils كاين هاد la marque ADS هايلين، شريتو وقيله 7000، شريتو من la galerie تاع القبة 7000 هايل. I like your Skechers and you love my good. هذه غنية لصقت لي في مخي. نديرو هذا، jamais درتو. باش نشوفو روحي منين داو باش نشوفوه.